صادفوا الاستاذ محمد المرابط على هامش تكريمه في اطار مهرجان اكتشاف المواهب لجمعية لكسوس للثقافة والسينما، اللي غادي نبصر حول الشراكة اللي بيناتهم بين الجمعية وكيفاش يمكن نطوروا العمل الجمعوي في المدينة القادمة. الشراكة اللي عندنا مع هاد الاخوان في الاول ديالهم كانوا باقيين الاخوان ما عندهمش باش الامكانيات وما عندهمش هذا، وقفنا معاهم، عاوناهم، عطيناهم المقر كواحدين من الافراد ديال الجمعية، والحمد لله بداو كيتطوروا شوية شوية، الا هما وصلوا هما الحمد لله الثمار ديالهم حنا كنشوفوه دابا. اللي عندنا معاهم كجماعة وكهذا كنشوفوا نمو هذه المدينة اكثر ديال العرائش. الرسالة هي من جيل الى جيل، يعني يمكن الرسالة اللي نحملوها حنا من جيل الى جيل، شنو هي الرسالة اللي يمكن نوجهوها الان لهذا الشاب اللي الجاد اللي كيعمل في عمل الجماعة؟ الرسالة اللي خصهم يوصلوا هما يشوفوا هاد الناس المسؤولين يعاونوا هاد الجمعية ويعاونوها باش توقف على رجلها، راه كاينه بزاف ديال اللي تعمل فيها. كيفاش جا التكريم ديالك واش يمكن نقول على التكريم؟ التكريم ديالي اولا كان مفاجاة، انا ما كنتش عارف هذا التكريم هذا، وكنجازيهم بخير، الله يعاونهم والله يسلمهم. شكرا سي. السلام بخير. خليكم.